السلام عليكم. سلام. اطلع ها شد عارف اللي الجو حار شويه يا اولاد اطلع احسن احسن رابط حبه كويس كويس ها شد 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 احسن احسن طبعا انتوا عارفين احنا خرجنا من حايل الاستئناس جدع روح يا سينو هي جول يا جاي صرت يا اولاد ايه شرفتوني النهارده اربعه وانا بشكر كل اللعيب على قد ما كنت خايف من بعض اللعيبه الصغيرين بس اثبتوا ان هم رجاله اليوم عشان نرجع